فكرة اعتبرتها دينا مبتكرة لكنها لم تستطع تسويقها تجاريا. أدوات منزلية بلمسة وزخرفة شرقية، ولكن من يشتريها وهي لم تستطع سوى أن تقنع محلات قليلة بعرض منتجاتها، إلى أن خطرت لها فكرة التسويق الإلكتروني عبر الإنترنت. كنت مقتنعة بالفكرة فحطيتها أونلاين ولقيت إنه الناس أكشي عجباها الديزاينز، وعشان قدرت أحطها على فيسبوك أو سوق.com الناس شافت البورتفوليو كله وكان عندهم فرصة إن هم يشوفوا منتجاتي وانا ما اعرفهمش ولا هم يعرفوني، وممكن ابقى وصلت ل 5000 شخص ولا 6000 شخص. في 6 شهور فقط استطاعت دينا مضاعفة إنتاجها ومبيعاتها، وتواصلت مع مستهلكين معجبين بفكرتها لتؤكد ما ينادي به الخبراء من أن أسهل طرق التسويق حاليا خاصة للشباب من خلال الإنترنت. اللي أنا عملته في 6 شهور كان هيتعمل ممكن في 2 سنين، إن أنا على بال ما أنا أوصل للناس دي وأحط حاجتي مثلا في محل والزباين تيجي وبعدين افكر مثلا في محل تاني، لا الموضوع بيبقى بطيء شويه. طبقا لوزاره الاتصالات في سبتمبر اللي فات في 20 مليون مصري على الانترنت حاليا، ده 25% من المصريين، ده يعني 1 من كل 4 بتشوفه في الشارع. اي كوميرس هي حلول من الحلول اللي موجوده للانتربرونور ان هو يقدر يحل بيها مشاكل كتيره كالتسويق وكالترويج وكالتوزيع. وإذا كانت دينا قد نجحت في تسويق الأدوات المنزلية عبر الإنترنت، فكريم نجح في تسويق الملابس الجاهزة، وهي منتجات تعودنا جميعا أن نتفحصها جيدا في المتاجر قبل الشراء. التقيناه هنا في الأسبوع العالمي لريادة الأعمال لنعرف بقية القصة. فتحت محل شوية بعدين المحل قفل، وطول الفترة الباقية شغال جملة بوزع للمحلات. إنشاء ماركة خاصة به للملابس الجاهزة لم يكن صعبا، والتصنيع في مصانع الغير لم يكن مشكلته الأساسية، ولكن إقناع الزبون بشراء قميص عبر الإنترنت كان العقبة الأكبر. الزبون لسه مش متعود يشتري لبس من ورا شاشة، هو متعود يمسك قطعة الملابس ويمسك الخامة بإيديه، يقيسها يشوف تلبسها مظبوط عليه ولا لأ، لكن لما يجي يشوفها من ورا شاشه ويقرر ان هو هيشتريها ممكن يبقى مجازفه بالنسبه له. هو الموضوع محتاج ان الماركه بتاعت الملابس تهتم بالجوده بتاعتها، في مصداقيه بالجوده بتاعتها، وتبقى موضحه على قد ما تقدر اي مواصفه توصف بيها المنتج بتاعها، بحيث ان الزبون يبقى تقريبا مش ناقص غير ان هو يلمسها. 5 سنوات يروج كريم لملابسه عبر الإنترنت، محققا رقم مبيعات ناهز ال1,000,000 جنيه، متمما صفقاته بطريقة الدفع عند الاستلام بدلا من بطاقات الائتمان كما يحدث في معظم دول العالم، وهو ما يؤخر قليلا دورة رأس المال لمشروعه. حوالي دلوقتي أكثر من 20% من زوار الموقع بيستخدموا بطاقاتهم الائتمانية، ودي أعلى بكتير من الوطن العربي. الوطن العربي حوالي 13% من العرب بيستخدموا بطاقاتهم الائتمانية على الإنترنت. من القاهرة، عاصم أبو الغار، اليوم على الحرة.